اهلا وسهلا ومرحبا. صح، هاي 504 من الصباح يقول لك 504. هاي شوف béquille arrière، هذا تاع كرسي مولا خدام في l'école، اساس في l'école، ونح كاع الكراسة كاع قطعهم ودايرهم béquille arrière. هذا باه تعرفوا مولاها تروحوا ليه. انا جايك يا شيخ، انا جاي. شوف الاكس ولا قديك نخدم لك بالبنت هذه. واش نقلبك وقولوا لي برك واش نقلب دروك، مش عارف. فيها baffle، فيها bidon، moteur زي انا ديال الموتور بالقرا. ايه حسن حسن، موتور لا 11 rétroviseur تاع moto. يلا خضر، اروح حبيبي اروح. يا وين عندك يلذق واحد دعوة الشر ثاني. موتور زين، موتور باطا خيرات. صباح الخير. صباح الربح حبيبي. صباح. هذه شحال سمتها؟ 18. هذه هي هسه شو قال لك واحد صورها برك، نصور له. ايه بيضة يا ابني، خطفت العرايس على ديدانهم كيف كاين الريدوات يا ابني. الصالو ثاني تدخل زين. المهم قلت لكم يا جماعة ال béquille arrière راه تاع الاخر اللي جاي في نتاع صاروا تاع ال garantie، راه la maison ما يعطيها لك حبيبي. المرسيدس وما يعطيكش ال garantie. ال moteur نوض لك هنا حبيبي ونختار بيك. روح جيب لي ورقة من عند ال ingénieur بلي تعرف تسوق. وينه؟ 18 18 18. هضر مش البارح قالوا لي 20، انت قلت لي 18. هي نساعدك ب 18 راك عدلي. البارح واش قالوا لك؟ قالوا لي 20. ايه اليوم هي 18. نبيع لك انا ب 18، انا نبيع لك انا، ما انا نهضر. هيا انا نبدل لك بدل. معليش، هذا نصورها من بعد. صور والله واحد. يا اشرب قهوة. وراها قهوة. اسمع، قال لك دنك البيت خذ منه. يعني انا ما شفنا لا بيت. قال لك دنك البيت خذ منه. يا ودي انا طايق مع المشيخ العكر. اروح نصورك، اروح نصورك، اروح. فايد انا بعد لي الشمبور. مين راك جيت؟ سيدي عيسى. ايه خيار الناس. انتم هما اللي ديروا اللحم في الطبسي تاع اللوحة هذيك. وياكلوه رحمان. وياكلوه رحمان. الله يحفظك حبيبي. دخلوا العزايز تاعنا. انتوا رجاله وتعرفوا تبيعوا وتصوموا. ايه الله يحفظك ان شاء الله. والله وجه الخير باين، وجه الخير باين، اقسم بالله وجه الخير معروف. وش؟ الصباح شفتك كي قلت لك. وش؟ وجه خير؟ لا. ولا وجه شر؟ لا حاشا. وش اني؟ ها قول. والله 100% وجه خير. الله يحفظك ان شاء الله. الله ينورك ان شاء الله. كبار باينين يا وليدي. اي ربي يحفظكم ان شاء الله. ازين نكملوا الفرايل.